خبز باجيت، هذه مشهورة كثير في مدغشقر، وافوكادو، ازكى افوكادو في العالم. يعني حلو زي زي الفراولة، زي البطيخ، زاكي كثير. يلا صحة عافية.